فين هي الثروه؟ فين هو المعقول؟ احنا غنهضروا دابا في المعقول. اخوتي عطيوني عقلكم واحد شويه. انا علاش دابا تنلوح لكم نتوما اللي عاد بادين في الحياه، اما انا خرفت والسموحات على هاد الهضرة هادي. انا دازني ال train بالعربية تاعرابت اخوتي، ولكن ما تضيعوش نتوما. شوف اوروبا، اليابان، الامم المتحدة كتصافط الدعم للمساكن والفقراء اللي على عتبة الفقر ومحتاجين، وكاينين الناس مساكن معاقين. الامم المتحدة حقوق الانسان كتصافط فلوس الملايير لمساعده هاد الناس، وهاد الناس كيشدوها كيهربوها لاوروبا. اوروبا كتصافط لنا حنا المساعدة ديال اننا فقراء، وهما كيهزوها من المغرب ويصدروها لاوروبا. اخوتي خاصكم تفيقوا واحد شوية. الا جا قال لك بنادم غنخدم معاك، خدموا. خدم اخويا، خدم test ديال 6 شهور، مور 6 شهور ما تخدمش اخويا مع بنادم في ال noir، راه كتقتل راسك اول حاجة، وراه ما يعقلش عليك حتى المخزن حتى الحق. هذا الرجال اخويا، واش دير وليداتك اخويا يديرهم في الغربة باش تضمن لهم الحقوق، تضمن لهم التطبيب، تضمن لهم الديمقراطيه، يكبروا كانسان كيعرفوا يفكروا، ماشي بحال العياشه كابرين ولا بحال خوافه محدودين، تفكير محدود. يعني باش يكون واحد الانسان كيقدر يفكر، حيت الانسان خاصو يكون انسان باش يقدر يفكر كانسان. اش عطينا سيدنا، اش عطينا؟ انا راه واقع لي شي ازمات وشي حوايج في الحياة ديالي اللي كنشوف هاد ال génération اللي طالعه دابا راه ظلام في ظلام، ظلام في ظلام. وتهلاو في راسكم. كان معكم ديامو، بارطاجيو هاد الفيديو. على الله رحمه على الناس مساكن اللي مشاو مغبونين من الدنيا ومن الحياة وكيتسناو حقهم في الاخير.